السلام عليكم. معكم اللونجلي ديما مع صحاب الباك 2015 الناس اللي كيبريباريو الامتحانات. اليوم غندوزو ان شاء الله للدرس الثاني. الدرس الاول كان باسيف فويس، دابا الدرس الثاني ان شاء الله هو ريبورتد سبيتش. بلا ما نطول عليكم كما العاده ندوزو للسبوره. اذا الدرس الثاني reported speech. reported speech هي الكلام منقول. شي واحد قال شي هضره حنا غادي نعاودوها. شي واحد قال شي هضره، هذاك السيد قال ولا هذيك السيده قالت، حنا نقولوا عرفتي داك السيد اش قال، راه قال طن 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 طن. مفهوم؟ اذا هذا هو الكلام المنقول. نشوفوا هاد الامثله ونشوفوا الشرح ديالها. الا كانت الجمله في present simple. شوفوا هذا المثال. He said I go to school on foot. I go verb go فاش مصرف؟ في present simple. القاعدة اش كتقول لك؟ في reported speech إلا كان الفيرب مصرف في present simple كيولي past simple. كان affirmative كيبقى affirmative، كان negative كيبقى negative. No change. كان affirmative كيبقى هو affirmative، كان نيجاتيف كيبقى نيجاتيف. شنو اللي كيتبدل؟ هو التنس، الزمن. الزمن هو اللي كيتبدل. Alors present simple, past simple. He said I go to school on foot. He said he went. شنو هو الباست ديال go؟ هو went. واحد القضية، راه إلا ما حفظتيش الأفعال، ما حفظتيش الباس ديالهم والباس بارتيسيبل، سد هادشي وسير دير شي حاجه اخرى، ولا سيري ديري شي حاجه اخرى. ما دير هاد ريبورت سبيتش ولا الباسيف فويس. الدروس كاملين ديال الباك كيعولوا على لي فيرب. حفظوا لي فيرب، حفظوا لي فيرب، حفظوا لي فيرب. راه نو واي، ما كاينش شي طريقه اخرى، ما كاينش والو الا انك تحفظ لي فيرب. مفاهمين؟ حفظوا لي فيرب، الباست والباست بارتيسيبل ديالهم حفظوهم. He said I don't go to school by taxi. هذه نيجاتيف، وغنديروها باست نيجاتيف. هذه افيرماتيف درناها باست افيرماتيف، صرفنا الفيرب. هذه نيجاتيف درناها باست نيجاتيف. He said he didn't go to school. Alors I go to school on foot. He said he went to school on foot. I don't go to school by taxi. He said he didn't go. هي بريزنت نيجاتيف ولات باست نيجاتيف. ندوزو إلا كانت عندنا الجملة في الباست سيمبل. إلا كانت الجملة في الباست سيمبل. He said I came. شنو هو الفيرب؟ هو come. C-O-M-E. Past came. I came early yesterday. I came early yesterday. هو قال هاد الهضرة. دابا هاد الهضرة هادي أنا غنقولها، غنعاودها، غنقول لكم هو اش قال. اش قال لك بعدا؟ كاين الباس سيمبل كيولي اسيدي باس بيرفكت. باس بيرفكت مناش كيتكون الباس بيرفكت؟ ضروري هادي هاد كتزيد عليها بي اللي هو الباست بارتيسيبل بي ان بي. وضروري خاصك تحفظ. الا لاحظتي كلشي متعلق بالفعل، الا ما حفظتيش لي فيرب كاين والو. الفيربس should be learned by heart، خاصهم يتحفظوا. I came early yesterday. He said he. ها درناها. الفيرب ها هو الفعل. الباس بارتيسيبل ديالو هو كوم، كيرجع بحال الانفينيتيف. كوم، كيم، كوم. early شنو هاد yesterday؟ شوش ولات؟ the day before. yesterday في reported speech كتبدل the day before. هادي affirmative. عاوتاني النيجاتيف كتبقى نيجاتيف. I didn't come late yesterday. He said he hadn't. Negative في الباست بيرفكت هي hadn't past participle. come هاهي past participle كيبقى هو come came come. early the previous day، يعني يا اما نقولوا بالنسبه ل yesterday الا كانت في reported speech يا اما نقولوا the day before or the previous day. بحال the day before ولا the previous day اللي بغيتي دير. غير هو راه yesterday ما كتبقاش هي كتبدل في reported speech.
ولا كان عندك الجمله في البريزنت كونتينيوس كيولي باست كونتينيوس، ولا كانت الجمله في البريزنت بيرفكت كتولي باست بيرفكت. ندوزو المودلز. models. He said I can speak English. I can speak English. المودلز ها هو واحد الموديل كان كيتبدل كيولي could. He said he could speak English. He could ماشي he could. كاين واحد ال ولكن ما كتقراش. He said he could speak English. هاد المودلز عاوتاني كيتبدلوا will كتولي would. may might shall should must had to. إذا هادو هما المودلز وكيتبدلوا. الفيرب اللي من ورا المودلز ما كيتبدلش كيبقى هو هادشي راه شفناه في الباسيف فويس كيبقى ديما في الانفينيتيف ديالو كيبقى في المصدر ديالو. إذا هذا بالنسبة للجمل الافيرماتيف. دابا غندوزو الشطر الثاني غندوزو الجمل اللي كيكونوا انتيروغاتيف يعني اللي فيهم الاسئله. اذا الشطر الثاني من reported speech هو الا كان عندنا reported speech سؤال شي واحد سول. ناخذ هذا المثال اللي عندنا. شوف where do you live. شي واحد سول where do you live. شو هادو كيتسموا quotes. where do you live اش كتولي؟ اول حاجه WH questions. إلا كانوا WH questions راه شفناهم في واحد الدرس. WH questions where what why how زيد كاع دوك اللي فيهم W و H. where why when كاملين كيبقاو هما والتنس يعني الزمن كيتبدل بهذاك الشيء اللي قلنا في الاول. present simple كيولي past simple. past simple كيولي past perfect. present perfect كيولي past perfect. present continuous كيولي past continuous وهكذا. alors where do you live هذا سؤال. شوف كيفاش كيولي في reported speech. غنقولوا هاد الهضره غنهزوها ونعاودوها. he asked where I lived. غتسالوا علاش درنا lived حيت هذا راه مصرف في البريزنت سيمبل. وفاش كتردوا الريبورتد سبيتش اش كدير؟ كتمشي للفعل الفيرب هو اللي كتصرفوا في الباست سيمبل لان البريزنت سيمبل كيولي الباست سيمبل. شوفوا المثال الثاني. why did you come late. he asked why خلينا هي على هنا where خلينا هي he asked why I had come late. had come past perfect قلنا قبيله simple past كيولي past perfect. الجمله عندنا سيدي في simple past باش عرفناها هاد auxiliary did. why did you come late. he asked why I had come late درناها في past perfect. الملاحظه شنو هي ان السؤال ما كيبقاش في الريبورتد سبيتش. الا كان سؤال كيولي affirmative. الا كاين interrogative كيولي affirmative. نعطيك واحد المثال. فين كتسكن؟ هذا سؤال. فاش غنقول هذاك السيد سولني فين كنسكن ما بقاش سؤال. هذاك السيد سولني فين كنسكن ما يمكنش. اذا هذاك السيد سولني فين كنسكن. اذا السؤال ما كيبقاش سؤال. interrogative becomes كتولي affirmative. كتمشي للفعل. راه ديما كنأكد على الفعل. سيروا حافظوا الافعال. ندوزو النوع الثاني ديال الاسئله. هذا النوع هذا باش كيكون auxiliaries مساعد الفعل. بحال مثال do you speak English. هذا ما فيش WH question. do you speak English الا كان كيبدا به auxiliary do did ولا model ولا have ولا had ولا المودلز كاملين كان could. اي سؤال كيبدا بهذا الشيء اللي قلت اش كنديروا؟ شوف he asked يما if ولا whether he asked if ولا whether I spoke English.
علاش درنا سبوك عاوتاني؟ حيت الفعل السؤال عندنا مصرف في البريزنت سيمبل. دو يو سبيك انجلش؟ اش كديروا كنمشيو للفعل. الا لاحظتوا حتى هذا السؤال ما بقاش سؤال ولا affirmative. Did you arrive early? Did you arrive early? هذا سؤال فاش مصرف في الباست سيمبل. واش قلنا على الباست سيمبل كيولي باست بيرفكت. هانتوما تلاحظ he asked if ولا whether I had arrived. had plus past participle. if I had arrived early تا هو ما بقاش سؤال. ندوزو المودلز. كاع المودلز كاملين راه شفنا بعض الامثله. will you help me? will you help me? he asked if I would help him. شوف ما بقاش السؤال هذيك question mark ديال السؤال علامه الاستفهام ما بقاش، لان في reported speech ما كيبقاش السؤال كيولي affirmative form. بالنسبه لشي كلمات كيتبدلوا بحال اللي شفنا قبيله yesterday كتولي the previous day ولا the day before. كاينه tomorrow حتى هي كتبدل، كاينه this حتى هي كتبدل. احنا غنشوفوا واحد طابلو من وراء هذا الدرس هذا باش تفهموا اكثر. اذا هذا فيما يخص الدرس الثاني reported speech. نتمنى انه نال الاعجاب ديالكم وفهمتوا الدرس مزيان، واللي عنده شي سؤال كما العاده يصيفط لنا في لاباج ديالنا، وما تنساوش تابوناو في باج مون لونغلي. وباي ذا واي باش نسهلوا عليكم الحفاظه ديال الافعال راه غتلقاو الافعال مقادين مزيان، خاصكم تحفظوهم. فاش تسمع حفظهم راه ماشي واعرين، راه ساهلين، غير دير فيهم راسك وغادي تحفظهم على التفاصيل، غادي تلقاهم مقادين. ما عليا الا نقول لكم الله يعاونكم. تهلاو.